السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أسئلتكم واستفساراتكم. نبدأ بالسؤال الأول. فيصل، يا ريت تسوي مقطع عن كيف تحافظ على عمر بطارية هاتفك، وش العادات الخاطئة، ومتى الوقت المناسب لتغيير البطارية. لايك عشان يشوف. أوكي، شفتها. المهم، لما نتكلم على البطارية وتغييرها في الجوال، أقدر أأكد أنه كل شركة لها نظامها الخاص ويشملهم كثير من التشابه بين بعض، ولكن للتبسيط مثلا لو عندك ايفون، الايفون هذا عمره 3 سنوات، ونوعا ما استخدام الثلاث سنوات حيخلي البطارية السايكل حقها، عمر حقها ينزل بشكل جدا كبير، فالكفاءة نزلت. فهنا اذا تبغى تغير جوالك او تجدد جوالك بالاصح، غير البطارية عند وكيل، حتلاقي الامر جدا ممتاز، حتجيك بطارية شبه جديدة، حترجع لك البرفورمانس الاساسي والاداء الاساسي على هذا الجوال. طيب لو عندك جوال جالكسي، ولو عندك جوال هواوي من البطاريات المدمجة او اونر او غيره، نفس الامر. والشيء اللي اقدر اقوله من ناحية السايكلز ودورات البطارية، الى 500 مرة بين شحن واستخدام للجوال. فانا شحن وفضل الجوال، فضت البطارية وزادت البطارية. مسألة ان كل شوي اشبكها على الشاحن الجوال، كل شوي اشبكه على الشاحن، مع الذكاء الاصطناعي اللي موجود في البطاريات اخر سنتين، هذا الامر يخلي فيه زي الربكة عند نفس الجوال، وتلاقي انه الاداء حق البطارية يمكن يكون افضل لو اتممت عاداتك كالتالي. اذا رتمك نوعا ما ثابت في الايام، اشحن جوالك اول ما تقوم الصباح بكل بساطة. غيرنا الأمر القديم، غيرنا أن تحط الجوال على الشاحن خلال فترة الليل وانت نايم، لا، قوم الصباح اشحن جوالك. إذا لقيت البطارية على نهاية اليوم كويسة أو لسه باقي فيها شوي، تقدر تشحنها شحنة كاملة وتخليها للصباح. صباح أمورك تمام 80-90%، لا تشحنها. لقيتها أقل، اشحنها كامل وامشي. ساعتها تعرف أنه الجوال عندك بطاريته وانت قاعد تشحنه وقت الحاجة، مو بس تاركه على الشاحن طول الوقت وانتهينا، ومو كل شوي قاعد تبحث عن نوع بطارية كويس. وأمر ثاني مهم، أنه بنك الطاقة اللي تستخدمه يكون من الأنواع المعروفة، الأنواع الجيدة، والسلك حق الشحن يكون من الأنواع الجيدة. وأكثر المعلومات اللي قلتها تنطبق على اللايتنينج وعلى اليو اس بي تايب سي، لأنه هذه أهم وأكثر الأشياء الأخيرة تطورا من مسألة البطاريات. وش أنت تفضل، هواوي ميت 20 برو أو البي 30 برو؟ لو أنت اخترت بينهم، صدقا على احتياجاتي ألاقي الميت دائما أقرب لي. الميت موجه للأعمال، الميت فيه كفاءات الأعمال بشكل جدا أفضل، البرفورمانس والعتاد يعطي ويساند الأعمال بشكل كبير. فالميت بالنسبة لي دائما كان الأقرب بين الميت والبي من يومهم. حتى البي أقرب للستايل، للأناقة، للشكل اللي يعطيك كاميرا وتصوير وأداء. أما الميت كرف. فهنا على اساس كذا اقدر اقول لك ان الميت هو الشيء الاقرب لي بين الاثنين اللي انت طرحتهم. متى تنزل عن الميت 30 برو؟ نزلت في القناه. متى تسوي مقارنه بينه وبين المنافسين؟ اتمنى اسوي مقارنه بينه وبين المنافسين، بس الامر يعني نقطه على طول راحت من البدايه، نقطه على طول راحت. والاداء والسلاسه في الاختبارات، صدقوا معك حق، السؤال هذا مره رايق. والظاهر يبينا نسوي تحديات مع الميت 30 بدون جوجل، حيقدر يفوز ولا لا؟ فاز آخر مرة على كم جوال، ولكن بدون جوجل. هل النقاط تخلي الكفة ترجح ضده أو له مع خسارة ولا خدمات جوجل؟ لو شريت شحن من ابل بقوة 87 واط يشتغل على ايفون 11 برو بشكل طبيعي، ما يأثر على الجهاز؟ المفروض انه ما حيأثر على الجهاز. فانت جوالك بطبيعة الحال حياخذ الحد الاقصى اللي يقدر عليه، اللي هو 18 واط لو هو الايفون 11 برو زي ما انت ذكرت. لانه نفس الجوالات اخر الفترات، اخر السنوات، يجي فيها زي المعالج او ادارة بطارية، ادارة طاقة. ادارة الطاقة تكون اقرب للمنفذ. لما تشبك الجوال السلك على هذه ادارة الطاقة، تستشعر ادارة الطاقة كم واط او كم امبير قاعد يجي، ومنها هي تحدد شحن سريع، شحن عادي. طبعا هي تاخذ بالاعتبار الطاقة الجاية، وايضا تاخذ بالاعتبار الطاقة المتوفرة على نفس بطارية الجوال، فمنها يتم اتخاذ القرار ويتم الشحن. لو جاها مليون واط، المفروض هي ما حتعطي الا 18 واط اذا كان جوال يدعم 18 واط حسب البرمجة. اما اذا ما يدعم 18 واط، ما حيعطيها الا يمكن 5 6 10 واط وبس. كاميرات المراقبة، وتعطي روابط لشراء افضل ماركات كاميرات. يا اخي كاميرات المراقبة شيء جدا جميل وبحر، وفعليا في امكانيات لكل شيء. فمثلا عندي موجود في البيت عندي نظامين، نظام سلكي ونظام لا سلكي. نظام اللاسلكي وايرلس نتورك موجودة، هذه الشبكة اللاسلكية تراقب المكان بشكل كامل. عندنا في تكبلز النظام اللاسلكي أيضا، فتلاقي أنه عن بعد أو عن طريق الإنترنت تقدر تراقب كل شيء، وأيضا يتم تسجيل الحركات وتدوينها. لما أحد يتحرك يروح يجي تتدون هذه الحركات في المنزل وأيضا في العمل. في المراقبة السلكية، المراقبة السلكية الشيء المحبط فيها إنها ما هي بلحظية، وأيضا كفاءة
كفاءة التواصل مع الانترنت في العادة ما تكون خرافية، ولكن الأمر الحسن فيها التسجيل الدائم على هارد ديسكات. فتلاقي عندك حسب الإعدادات اللي انت تحطها يا أسبوع فايت دائما مسجل، أو شهر فايت دائما مسجل، أو حتى يومين يعني أقل الأحوال. فهذه الأيام تلاقي عندك هالتسجيل يتيح لك مراجعة الأشياء اللي صارت بدون استشعار لحظي لتشغيل وإطفاء الألارمات. فالنوعين هذول استخدمهم كلهم، ما فضلت واحد عن الثاني. الاقي انه بعض المنشآت اقرب لهم، بالذات لما يراقبوا السيارات يكون عندهم الشيء اللاسلكي، بحيث انه متى ما جاء احد في موقف السيارة او راح احد من موقف السيارة او مر احد على موقف السيارة يتم التنبيه وتسجيل اللحظات. اما لو انت ما عندك محل او بضاعة او تجارة او خايف على مثلا حلال او اهلك او شيء بشكل مستمر، الكاميرات اللي دائما تراقب هنا يمكن ما يكون الخيار الامثل لك. فيبغى لها ايضا توضيح اكثر. الروابط بحط لكم مجموعه روابط لفيديوهات عن كاميرات مراقبه طلعت عندنا في القناه. فلوكس واجن حقائق ومعلومات، ابشر من عيوني خلاص تم، بنسوي لك حلقه عن فلوكس واجن عن الحقائق والمعلومات حقتهم. هل يمكن ان احول بين الايفون وهواوي الصور والبرامج والالعاب وغيرها من الايفون الى هواوي؟ طيب هالامر هذا ممكن من نفس بعض التطبيقات اذا هي تعطيك خيار حساب موحد. فبعض الالعاب عندهم انت تنشئ حساب، فهذا الحساب اللي معاهم ينتقل معاك، يسموها كروس بلاتفورم عبر نفس المنصات او الانظمه التشغيليه ان صح التعبير. اما مو كل شيء تقدر تخليه مره رايق. خدمات جوجل تقدر، خدمات جوجل، ولكن هواوي اذا الجهاز ما في خدمات جوجل ما حتقدر تسويها. فخدمات جوجل حتلاحظ ايميلاتك موحده، الاشياء اللي تشوفها على اليوتيوب موحده. ولكن لما ننتقل لدائره اكبر بالصور وما الصور والمحتوى، اذا مستخدم جوجل حتقدر، اذا مو مستخدم جوجل بين الاي كلاود بين هواوي صعبه جدا. فلازم تاخذ الحل الوسط بين الجهازين او التطبيق المدعوم بين الجهازين، ولكل تطبيق او لكل شركه حالتها الخاصه في طريقه تعاملها. فتلاقي مثلا بعض الالعاب على سبيل المثال يعتمد على الجيم سنتر اللي كان موجود عندنا في الاي كلاود، الحين الاركيد ابل اركيد يعتمد على هذه المنظومه في تخزين الالعاب، وهالمنظومه مو موجوده على هواوي او على الاندرويد ان صح التعبير. فهنا نقول ما عاد تقدر تستفيد. فكل واحد قاعد يحاول يفيد نفسه ومنظومته الخاصه. هل شاشات السوبر اموليد شاشات اوليد؟ بحر كبير، فصلنا بشكل جدا كبير في الشاشات في فيديو ال جي، فهذا انصحك فيه. بحط لكم رابط في نفس الفيديو، لانه لو شرحنا الحين ما حيضبط الشرح الا مع شيء فعلي انت تقدر تشوفه. فحط لكم الفيديو. انتوا عدتنا بتغطيه لمركز تك بيلز متى الحلقه خلال شهر يناير، والملام في تاخير هذه الحلقه انا واحمد. انت ايش دخل؟ قاعد يشرب مويه ولا شيء؟ هو انت ايش دخلك انه انت ما قاعد تقول لي ذكرني؟ ابشر الحلقه بتجي باذن الله. وش الشيء اللي يأثر في دقة التصوير؟ الميجا بكسل أو المعالج أو الميجا بكسل اللي الأجهزة حقت الفلاج شيب أو الشركات الأقل في الميجا بكسل أو الفئات المتوسطة. دائما عندك أشياء كثيرة تؤثر على دقة التصوير. لو أخذنا الهاردوير جزئيته حيكون العدسة، الحساس، حجم البكسل، هذه الأشياء كلها الهاردوير. سوفت وير، الالجوريثمز اللي نقدر نقول البرمجيات، الخوارزميات حقت معالجة الصورة، التطبيق المستخدم، هذه الأشياء كلها تأثر. ما حد يقدر يقول لك الإجابة الأولى والصامتة هي شيء واحد أبدا، هي مجموعة أشياء تراكمية من هاردوير ومن سوفت وير. كل مؤتمر وكل جوال إذا يبغى يركز على التصوير حيجيب لك النقاط حق التركيز التصوير على أساس يتكلم عليها. فزمان لو رجعنا بالتاريخ حوالي 8 سنوات كانوا يتكلموا على عدد البكسلات الأكثر هو الحل الأمثل. بعدين انتقلوا لشيء ثاني، صار يقول لك احنا نتكلم على نوعية هذا البكسل، وطلعوا لنا الأوما بكسل. ما نجحت مع بعض الشركات، وجت شركات ثانية تقول لك انه لا، هي عدد البكسلات وحجم البكسل مع كفاءة الإضاءة اللي تقدر تاخذها البكسل. فجو قاعد يشرحوا لنا الار جي بي والماجما، وقاعد يشرحوا لنا نفس الطيف وسعة الضوء. فكل مرة يستخدموا الشركات الأشياء اللي في صالحهم، أو لو تكلمنا تقنيا واقعيا تلاقي في كل منظومة أشياء خاصة فيها. تيجي لكاميرات الدي اس ال ار حتلاقي نوع العدسة، حجم الحساس، وقدرة الحساس والفوكس حقت نفس الحساس اللي موجود كهاردوير. تروح شيء ثاني على الجوالات، عدد البكسلات والالجوريثمز اللي يستخدموها. تبغى أبسط مثال على الأمر هذا كله، شوف الآيفونات. جيب لي أحد ما يعجب الصور الطبيعية لصور للمناظر على الآيفون من الآيفون 5 إلى الحين. ليش؟ مو لعبة حساسات،
الحساسات بين انها تصير كويسة ومو كويسة، ولكن خوارزميات الصور من افضل خوارزميات الصور اللي صارت، وهذا الامر اللي يخلي ايضا الايفونات في هذا يعني ترجح كفته ويكون شيء جدا كويس فيه. فاذا منظومة كبيرة. ولو رجعنا للبيكسل شيء مختلف تماما. فاكدت لنا شركة جوجل اخر 3 اجيال ان تحط لي كاميرتين 3 4 مالي علاقة، انا بحط لكم كاميرا واحدة او كاميرتين مخربوها، وبس بعطيكم نتائج صور خرافية بالخوارزميات. فتأخذ الصورة وتعالج لكم ثانية، بعدين تعطيك صورة. فازت جودة الصور في البيكسل على جودة الصور في الايفون عام 2018 والايفون 2019 وعلى سامسونج 2018 وسامسونج 2018 و19 اسف. فهنا الامر نشوف الخوارزميات احيانا تلعب دور خرافي، وما ننكر جهد الكل، ولكن كل واحد قاعد يبدع في المجال حقه. 10 سنوات محتوى مكملين، ونهاية الحلقة وكل حلقة خلوا استفساراتكم واسئلتكم موجودة خلال كل الفيديوهات، احنا قاعدين نتنقى وناخذ منها ونسوي لكم المحتوى فمن عيوني. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. اشوفكم على خير باذن الله.